اهلا وسهلا بكم احبتي المتابعين في قناتي ديكور غربي بلمسة عربية. فيديو اليوم هو تكملة الفيديو السابق من صنع اكسسوارات راقية جدا وحديثة بعد شراء قطع اكسسوارات منزلية بسيطة الشكل من ارخص متجر في اوتاوا كندا وتحويلهم الى قطع باهظة الثمن. خليكم وياي وخلونا نقوم بتكملة الاعمال اليدوية من صنع اكسسوارات منزلية راقية جدا ومن صنع ايدنا. وللتذكرة إذا أنتم جداد على هذه القناة وتحبون تشاهدون فيديوهات خاصة في الديكورات الغربية والأعمال اليدوية بمواد أحيان متوفرة في المنزل أو نقدر نشتريها بأرخص الثمن، لا تنسون الإعجاب والاشتراك في القناة ومن ثم تفعيل الجرس ليصل لكم كل جديد. وأول اكسسوار أبدي به أحبتي هو تلصيق هذه الكاسات على الغطاء بشكل جدا سهل وبسيط، ونحصل على اكسسوار جدا جميل ومميز لوضع بعض الزهور اليابسة أو قطع الشوكولات أو أي قطعة اكسسوار ثانية لديكم. وهنا مثل ما تشاهدون أحبتي قمت بتغطية الكاسة باللماعي من الداخل باستخدام الصمغ الشفاف بهذا الشكل. أما الإكسسوار التالي هو قمت بشراء هذه الكاسة بالحجم الكبير من حاجة دولار
وباللون الفضي. وأيضا هذه الكاسة الشفافة الصغيرة الحجم لتثبيتها كقاعدة، لكن قبل ذلك حقوم أيضا بتغطيتها باللماعي الذهبي للحصول على قطعة اكسسوار منزلية جميلة ومميزة. الاكسسوار رقم 3 هو صنع اكسسوار ديكور بشكل جدا بسيط ومميز وأيضا مختلف، واللي بإمكانكم صنعه بكل سهولة ووضعه في أي مكان لديكم في المنزل، اللي أيضا قمت بشراء كل مواده من حاجة دولار.
وهذه النتيجة اللي توصلنا لها أحبتي بعد شراء القطع الغير مكلفة وتحويلهم إلى قطع جميلة جدا ومن صنع إيدنا. أتمنى أنه نالت إعجابكم، وإذا تحبون تشاهدون المزيد من فيديوهات خاصة في الديكورات والتصاميم الغربية والأعمال اليدوية وإعادة تدوير قطع متوفرة في المنزل أو شرائهم من أرخص متجر لديكم وتحويلهم إلى قطع منزلية باهظة الثمن، وأيضا تجول معي في محلات الخاصة في الأثاث والديكورات، لا تنسون الإعجاب والاشتراك بالقناة وفعلوا زر التنبيهات حتى كل فيديو أنزله يوصل عندكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وأشوفكم بالفيديو القادم. باي باي.